أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سأذكر اليوم من صحابة بدر حضرة طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه، وهو من بني تميم بن مرة، واسم أبيه عبيد الله بن عثمان، وأمه الصعبة بنت عبد الله بن عماد الحضرمي، وهي أخت الصحابي العلاء بن الحضرمي. كان والد العلاء بن الحضرمي عبد الله بن عماد الحضرمي، وكان العلاء من حضرموت من حلفاء حرب أمية. ولى النبي صلى الله عليه وسلم العلاء على البحرين، فظل والي البحرين حتى وفاته. توفي في 14 للهجرة في عهد عمر رضي الله عنه. كان أخوه عامر بن الحضرمي قتل يوم بدر على الكفر، وكان أخوه الثاني عمرو بن الحضرمي أول شخص من بين المشركين قتل على يد مسلم، وصار ماله خمسا في الإسلام أول مرة. كان طلحة يكنى بأبي محمد، ويصل نسبه إلى النبي صلى الله عليه وسلم في الجيل السابع عند مرة بن كعب، وإلى أبي بكر في الجيل الرابع. لم يشهد والده عبيد الله زمن الإسلام، ولكن أمه عاشت حياة طويلة وآمنت بالنبي صلى الله عليه وسلم وصارت صحابية، كانت قد أسلمت قبل الهجرة. لم يشهد طلحة غزوة بدر، ولكن ضرب له النبي صلى الله عليه وسلم سهمه في الغنائم. وسبب تخلفه عن الغزوة هو أن النبي صلى الله عليه وسلم حين أراد قصد عير قريش القافلة من الشام أرسل طلحة بن عبيد الله وسعيد بن زيد قبل 10 أيام من خروجه ليتحسس خبر العير. فخرجا حتى بلغا الحوراء، فلم يزالا مقيمين هناك حتى مرت بهما العير. الحوراء موضع على البحر الأحمر تمر به القوافل المارة بين الحجاز والشام، ولكن بلغ النبي صلى الله عليه وسلم الخبر قبل رجوع طلحة وسعيد إليه، فنبذ أصحابه وجهز جيشا لملاقاة القافلة. ولكن استطاعت القافلة الإفلات بسرعة عن طريق السهل. لقد ذكرت هذا الحادث في موضع آخر،
واصلت القافلة كفار مكة سفرها ليل نهار للنجاة من الذين يتحسسون خبرهم. ثم عاد طلحة بن عبيد الله وسعيد بن زيد إلى المدينة المنورة ليخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن خبر العير، ولم يعلما بخروجه، فقدما المدينة في اليوم الذي حدثت فيه المعركة بين المسلمين وقريش ببدر. فخرجا من المدينة فلقياه صلى الله عليه وسلم في موضع التربان منصرفا من بدر. والتربان واد على بعد 19 ميلا من المدينة، وفيه كثير من الآبار للماء العذب. وكان النبي صلى الله عليه وسلم قد نزل هناك عند ذهابه إلى بدر. فلم يشهد طلحة وسعيد غزوة بدر لذلك، فضرب لهما النبي صلى الله عليه وسلم بسهمهما وأجورهما في غزوة بدر، فكانا كمن شهدها. شهد طلحة أحدا والمشاهد الأخرى ويوم صلح الحديبية. كان أحد العشرة الذين كان النبي صلى الله عليه وسلم بشرهم بالجنة في حياته، وأحد 8 الذين سبقوا إلى الإسلام، وأحد 5 الذين أسلموا بتبليغ أبي بكر رضي الله عنه، وأحد 6 أصحاب الشورى الذين اختارهم عمر بن الخطاب، وكانوا من الذين كان النبي صلى الله عليه وسلم راضيا عنهم عند وفاته. قال يزيد بن رومان أنه ذات يوم خرج عثمان بن عفان وطلحة بن عبيد الله على أثر الزبير بن العوام، فدخلا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فعرض عليهما الإسلام، وقرأ عليهما القرآن، وأنبأهما بحقوق الإسلام، ووعدهما الكرامة من الله، فآمنا وصدقا. فقال عثمان: يا رسول الله، قدمت حديثا من الشام، فلما كنا بين معان والزرقاء. معان اسم موضع حيث علم المسلمون أثناء غزوة مؤتة أن جيش الروم المؤلف من 200,000 جندي جاهز لمواجهة المسلمين، فمكث الصحابة هناك ليومين. والزرقاء أيضا مكان قريب من معان. قال: فلما كنا بين معان والزرقاء وقد كنا كالنيام، إذ مناد ينادينا: أيها النيام هبوا، فإن أحمد قد خرج بمكة. فقدمنا فسمعنا بك. قال طلحة بن عبيد الله: حضرت سوق بصرى، وهي مدينة عظيمة بالشام، وكان النبي صلى الله عليه وسلم قد زارها مع عمه في قافلة تجارية من قبل. فإذا راهب في صومعته يقول: سلوا أهل الموسم أفيهم رجل من أهل الحرم؟ قال طلحة: قلت نعم أنا. فقال: هل ظهر أحمد بعد؟ قلت: ومن أحمد؟ قال: ابن عبد الله بن عبد المطلب، هذا شهره الذي يخرج فيه، وهو خاتم الأنبياء، مخرجه من الحرم، ومهاجره إلى نخل وحر وسباخ، فإياك أن تسبق إليه. قال طلحة:
فوقع في قلبي ما قال، فخرجت سريعا حتى قدمت مكة، فقلت: هل كان من حديث؟ قالوا: نعم، محمد بن عبد الله الأمين قد تنبأ، أي ادعى النبوة، وقد اتبعه أبو بكر بن أبي قحافة. قال: فخرجت حتى قدمت على أبي بكر، فقلت: اتبعت هذا الرجل؟ قال: نعم. فانطلق إليه فادخل عليه فاتبعه، فإنه يدعو إلى الحق. فأخبره طلحة بما قال الراهب، فخرج أبو بكر بطلحة فدخل به على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأسلم طلحة، وأخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم بما قال الراهب، فسر بذلك. وورد في أحد كتب التاريخ الطبقات الكبرى: قام نوفل بن خويلد بن العدوية بشده في حبل واحد مع أبي بكر، فلذلك كان يقال لهما القرينان. وكان نوفل شهيرا في قريش بشدته. وكان عثمان بن عبيد الله أخو طلحة من بين من شده بالحبل، وقد شده لكي لا يذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم وليرتد عن الإسلام. وروى البهيقي قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم اكفنا شر ابن العدوية. قال مسعود بن حراش: بين أنا أطوف بين الصفا والمروة، فإذا أناس كثير يتبعون فتى شابا موثقا يداه إلى عنقه، فقلت: ما شأن هؤلاء؟ فقالوا: هذا طلحة بن عبيد الله قد صبأ، وإذا وراءه أمه الصعبة تسبه. وروى عبد الله بن سعد عن أبيه قال: لما ارتحل رسول الله صلى الله عليه وسلم من الخرار، وهو واد في الحجاز، ويقال أنه من وديان المدينة، في هجرته إلى المدينة، فكان الغد لقيه طلحة بن عبيد الله جائيا من الشام في عير، فكسى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبا بكر من ثياب الشام، وأخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أهل المدينة ينتظرونه بفارغ الصبر، فعجل رسول الله صلى الله عليه وسلم السير، ومضى طلحة إلى مكة حتى فرغ من حاجته، ثم خرج بعد ذلك مع آل أبي بكر إلى المدينة. ولما أسلم طلحة والزبير آخى النبي صلى الله عليه وسلم بينهما، وذلك في مكة قبل الهجرة. ثم لما هاجر المسلمون إلى المدينة آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين طلحة وأبي أيوب الأنصاري رضي الله عنهما. وفي رواية أنه صلى الله عليه وسلم آخى بينه وبين أبي بن كعب رضي الله عنهما. ولما هاجر طلحة إلى المدينة نزل عند أسعد بن زرارة، سمى النبي صلى الله عليه وسلم طلحة بسبب بعض تضحياته المالية طلحة الفياض. كان كريما جوادا.
في غزوة بني قرد مر النبي صلى الله عليه وسلم بماء فسأله عنها، فقيل له إنها تسمى بيسان وماؤها مالح، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا، اسمها النعمان وماؤها عذب وطهور. فاشتراه طلحة بن عبيد الله ووقفها للمسلمين، وصار ماؤها عذبا. ولما أتى طلحة النبي صلى الله عليه وسلم وأخبره بما فعل قال: أنت طلحة الفياض. ومن ثم نودي طلحة الفياض. وعن موسى بن طلحة عن أبيه طلحة قال: سماني رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد طلحة الخير، ويوم العسرة طلحة الفياض، ويوم حنين طلحة الجود. وعن سائب بن يزيد قال: كنت مع طلحة بن عبيد الله في السفر والحضر، ولم أرى أحدا أسخى منه مالا ولا كساء ولا طعاما. بايع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد جماعة من أصحابه على الموت، ولما هزم المسلمون في الظاهر ظل هؤلاء ثابتين دفاعا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بنفوسهم، حتى استشهد بعضهم. وكان من هؤلاء المبايعين أبو بكر وعمر وطلحة وسعد وسهل بن حنيف وأبو دجانة رضوان الله عليهم أجمعين. شهد طلحة رضي الله عنه يوم أحد مع النبي صلى الله عليه وسلم، وكان من الذين ثبتوا معه وبايعوه على الموت. ورمى مالك بن زهير يوم أحد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فاتقى طلحة بيده عن وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأصاب خنصره فشلت، فقال حين أصابته الرمية من شدة الألم: حسي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو قال بسم الله لدخل الجنة والناس ينظرون. وجاء في كتاب آخر للتاريخ بعد ذلك: كان طلحة قد أصابته في رأسه المصلبة، ضربه رجل من المشركين ضربتين، ضربة وهو مقبل والأخرى وهو معرض عنه، وكان قد نزف منها الدم. وقد جاء في تفصيل هذا الحادث في السيرة الحلبية كما يلي: عن قيس بن أبي حازم قال: رأيت يد طلحة بن عبيد الله شلاء، وقى بها رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد، قيل من حربة، ونزف به الدم حتى غشي عليه، ونضح أبو بكر رضي الله عنه الماء في وجهه حتى أفاق، فقال: ما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال له أبو بكر: هو بخير، وقد أرسلني إليك. فقال: الحمد لله، كل مصيبة بعده جلل. وفي رواية أخرى ورد في كتاب التاريخ في ذكر الغزوة نفسها ما معناه. عن عبد الله بن الزبير عن أبيه قال: كان على رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد درعان، فذهب لينهض على صخرة فلم يستطع بسبب ثقل الدرعين والنسف نتيجة جرح الرأس والوجه، فبرك طلحة بن عبيد الله تحته، وصعد رسول الله صلى الله عليه وسلم على ظهره حتى صعد على الصخرة. قال الزبير: فسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أوجب طلحة، أي الجنة.
وفي رواية أخرى ما مفاده: كان في إحدى رجلي طلحة عرج، وبناء على ذلك ما كان قادرا على المشي جيدا، ولما حمل رسول الله صلى الله عليه وسلم سعى جاهدا أن يعدل مشيته وقدميه حتى لا يتأذى رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبب عرجه، وبعد ذلك زال عرجه للأبد. عن عائشة وأم إسحاق ابنتي طلحة قالتا: جرح أبونا يوم أحد 24 جراحة، وقع منها في رأسه شجة مربعة، وقطع نساه، يعني عرق النسا، وشلت إصبعه، وكانت الجراح في سائر جسده، وقد غلبه الغشي، ورسول الله صلى الله عليه وسلم مكسورة رباعيتاه، مشجوج في وجهه، قد علاه الغشي، وطلحة محتمله يرجع به القهقرى. كلما أدركه أحد من المشركين قاتل دونه حتى أسنده في الشعب. من الطبقات الكبرى لابن سعد. قد أعاد خالد بن الوليد الكرة على المسلمين بغتة يوم أحد، مما أدى إلى تشتتهم، وقد صور سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه ذلك المشهد مفصلا، مستخلصا الأحداث من روايات مختلفة تقدم نموذجا غريبا لإثبات طلحة ومستوى تضحيته الفريدة. لقد رأينا وسمعنا شيئا من هذه الأحداث من قبل، وتبين منها ذلك المستوى. أما في بيان المصلح الموعود رضي الله عنه فهناك شيء من التفصيل، حيث يقول: لقد ظل الصحابة يجتمعون حول رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان عددهم 30 صحابيا على أكثر تقدير، فهاجم الكفار بشدة حين كان النبي صلى الله عليه وسلم موجودا، وقتل الصحابة واحدا بعد الآخر مدافعين عنه صلى الله عليه وسلم، إضافة إلى السيوف. كان العدو يمطر السهام بشدة على النبي صلى الله عليه وسلم من التلال. وحين رأى طلحة الذي كان من قريش ومن مهاجري مكة أن العدو يمطر وابلا من السهام إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وكلها موجهة إلى وجهه المبارك، وضع يده أمام وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان سهم بعد سهم يصيب الهدف، أي على يد طلحة، ولكن هذا الصحابي المخلص والشجاع لم يحرك يده، فظلت السهام تصيب يده على هذا النحو حتى شلت يده تماما من شدة الجروح، وبقيت له يد واحدة. وحين نشبت حرب أهلية بين المسلمين بعد عدة سنوات في زمن الخليفة الرابع، عير أحد من المعاندين طلحة قائلا: ما معناه مشلول اليد؟ فقال أحد الصحابة: ما معناه؟ نعم، هو مشلول اليد، ونعم المشلول، إذ قد شلت يده حماية عن وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد غزوة أحد سأل واحد من الناس طلحة: ألم تكن تشعر بالألم عندما كانت السهام تسقط على يدك؟ أولم تخرج من لسانك أف؟ قال طلحة: نعم، كنت أشعر بالألم، وكادت كلمة أف أن تخرج من لساني، ولكن لم أقل أفا حتى لا تتحرك يدي فيصيب سهم وجه النبي صلى الله عليه وسلم. عندما خرج النبي صلى الله عليه وسلم للملاحقة عند غزوة حمراء الأسد، تلقاه طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا طلحة، أين سلاحك؟ قال: قريب يا رسول الله. فخرج فأتى بسلاحه، وإذا به في صدره 9 جراحات. لقد كان على جسمه أكثر من 70 قرحا تلقاه في أحد. يقول طلحة: كنت أنا أهم بجراح رسول الله صلى الله عليه وسلم مني بجراحي.
ثم أقبل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أين ترى القوم الآن؟ قلت: هم بالسيالة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذلك الذي ظننت، أما إنهم أي قريش لن ينالوا منا مثل أمس حتى يفتح الله مكة علينا. تلقى النبي صلى الله عليه وسلم خبرا أن نفرا من المنافقين اجتمعوا في بيت سويلم اليهودي عند بئر جاسوم، وبئر جاسوم يقال لها جاسم أيضا، وهو بئر أبي الهيثم بن التيهان على مقربة من راتج، كان ماؤها عذبا وشرب منها النبي صلى الله عليه وسلم. على أي حال، قد اجتمع المنافقون في ذلك البيت وأخذوا يثبطون الناس عن الغزو والخروج مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فبعث إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم طلحة في جماعة وأمرهم أن يحرقوا عليهم بيت سويلم، ففعل. حاول ضحاك بن خليفة الفرار من عقب البيت فكسرت رجله، أما بقية أصحابه ففروا. يقول علي رضي الله عنه: سمعت أذناي رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: طلحة والزبير جارايا في الجنة. لقد كان كعب بن مالك ممن تخلفوا عن النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك فقوطع، وبعد 40 يوما عندما قبل الله تعالى توبته وأعلن عن العفو عنه، حضر المسجد عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقام طلحة رضي الله عنه يهرول حتى صافحه وهنأه. والله ما قام رجل آخر غير طلحة. قال كعب: لن أنساها لطلحة. عن سعيد بن زيد قال: أشهد على 9 أنهم في الجنة، ولو شهدت على 10 لم آثم. قال: قيل له: لم ذلك؟ قال: كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بحراء، فتحرك حراء فقال: أسكن يا حراء، فإن ليس عليك إلا نبي أو صديق أو شهيد. قال: قيل: ومن هم؟ قال: رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأبو بكر، وعمر، وعثمان، وعلي، وطلحة، والزبير، وسعد، وابن عوف. قيل: فمن 10؟ قال بشيء من التوقف: أنا، أي سعيد بن زيد. يتحدث سعيد بن جبير فيقول: كان مقام أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة والزبير وسعد وعبد الرحمن بن عوف وسعيد بن زيد كانوا أمام رسول الله صلى الله عليه وسلم في القتال، ووراءه في الصلاة. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من سره أن ينظر إلى شهيد يمشي على وجه الأرض فلينظر إلى طلحة بن عبيد الله. وعن موسى وعيسى بني طلحة أن أبيهما طلحة بن عبيد الله رضي الله عنهم أن أعرابيا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فسأله: من الذين قضوا نحبهم؟ فأعرض عنه، ثم سأله فأعرض عنه،
ثم سأله 3 فلم يجبه أيضا. ثم دخلت أي طلحة من باب المسجد وعلي ثوبان أخضران، فقال: أين السائل عمن قضى نحبه؟ قال الأعرابي: أنا يا رسول الله. قال مشيرا إلي: هذا ممن قضى نحبه. عن عبد الرحمن بن عثمان قال: كنا مع طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه ونحن حرم، فأهدي له طير وطلحة راقد، فمنا من أكل ومنا من تورع. فلما استيقظ طلحة وافق من أكله. قال: فأكلناه مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. عن أسلم مولى عمر أن عمر رأى على طلحة بن عبيد الله ثوبين مصبوغين بمشق وهو محرم، فقال: ما بال هذين الثوبين يا طلحة؟ أي لماذا صبغت الثياب؟ فقال: يا أمير المؤمنين، إنما صبغناه بمدر. فقال عمر: إنكم أيها الرهط من الصحابة أئمة يقتدي بكم الناس، ولو أن جاهلا رأى عليك ثوبيك هذين لقال: قد كان طلحة يلبس الثياب المصبغة وهو محرم. أي سوف يعترض أنه لبس الثياب الملونة بدلا من البيضاء، بغض النظر بأي شيء لونتهما. وفي رواية أخرى أضيفت بعض الكلمات، وهي أن عمر رضي الله عنه قال له: أفضل لباس للمعتمر هو الأبيض، فلا تجعل الناس في شبهة. عن الحسن أن طلحة بن عبيد الله باع أرضا له من عثمان بن عفان ب700,000، فحملها إليه، فلما جاء بها قال: إن رجلا يبيت هذه في بيته لا يدري ما يطرقه من أمر الله لعزيز بالله، أي لا ضمان للحياة، فبات ورسله تختلف بها في سكك المدينة ليعطوها ذوي الحاجة، حتى أسحر وما عنده منها درهم. وعن ابن جرير أنه كان لعثمان على طلحة 50,000 درهم، فخرج عثمان يوما إلى المسجد، فقال له طلحة: قد تهيأ لك مالك فاقبضه. قال: هو لك يا أبا محمد، معونة لك على مروءتك. قد استشهد سيدنا طلحة في يوم الجمل. فعن قيس بن أبي حازم قال: رمى مروان بن الحكم طلحة يوم الجمل في ركبتيه، فجعل الدم يغذو ويسيل، فإذا أمسكوه استمسك، فإذا تركوه سال. قال: والله ما بلغت إلينا سهامهم بعد. ثم قال: دعوه، فإنما هو سهم أرسله الله فمت. استشهد طلحة رضي الله عنه يوم الجمل في 10 من جماد الثانية سنة 36، وهو ابن 64 سنة، وقيل وهو ابن 62 سنة. عن سعيد بن المسيب أن رجلا كان يقع في علي وطلحة والزبير، فجعل سعد بن مالك سعد بن أبي وقاص ينهاه ويقول:
لا تقع في إخواني، فأبى، فقام سعد فصلى ركعتين، ثم قال: اللهم إن كان مسخطا لك فيما يقول فأرني فيه آفة واجعله للناس آية. فخرج الرجل فإذا هو ببخت يشق الناس، فأخذه بالبلاط فوضعه بين كركعته والبلاط فسحقه حتى قتله. فأنا رأيت الناس يتبعون سعدا ويقولون: هنيئا لك أبا إسحاق، أجيبت دعوتك. عن علي بن زيد عن أبيه أن رجلا رأى في منامه أن طلحة بن عبيد الله قال: حلوني عن قبري فقد آذاني الماء. ثم راه أيضا حتى راه 3 ليال. فأتى ابن عباس فأخبره، فنظروا فإذا شقه الذي يلي الأرض قد اخضر من نزل الماء، فحولوه، فكأني أنظر إلى الكافور في عينيه لم يتغير إلا عقيصته فإنها مالت عن موضعها. فاشتروا له دارا من دور أبي بكر ب10,000 درهم فدفنوه فيها. كان يغل طلحة بالعراق 400 و500 ألف دينار، أي دخله من الأرض، ويغل بالسرات وهي سلسلة الجبال غرب شبه الجزيرة العربية شمالا وجنوبا، ويقال لها جبل السرات 10,000. وكان له دخل من أراضيه الأخرى أيضا، ولم يكن فقير من بني تميم لم يساعده وعائلته، وأنكح أراملهم وساعد من كان يعاني منهم ضائقة مالية وقضى ديونهم. وكان عندما يأتيه الدخل كل سنة يرسل إلى عائشة كل سنة ب10,000 درهم. سأل معاوية موسى بن طلحة: كم ترك أبو محمد، أي سيدنا طلحة بن عبيد الله، من العين؟ قال: ترك 2,200,000 درهم و200,000 دينار، وكانت كل أمواله من الغلال من الأراضي المختلفة. قد استشهد في يوم الجمل كما ذكر سابقا، وسوف أتناول تفصيله في المستقبل إن شاء الله، لأن ذلك يتطلب بيانا منفصلا لكي تتوفر لنا الأجوبة عن بعض التساؤلات التي تنشأ في قلوبنا، فسوف أذكر ذلك مستقبلا إن شاء الله. الآن أود أن أقول كما قلت في الخطبة الماضية أن الوباء المتفشي في هذه الأيام أي فيروس كورونا ينبغي أن تتخذوا له تدابير وقائية، واتخذوا الحذر عند حضور المساجد أيضا. إذا شعرتم بحمى خفيفة وألما في الجسم فلا تخرجوا إلى أماكن عامة، وينبغي أن تتقوا وقل آخرين أيضا، وادعوا الله تعالى كثيرا أن ينقذ العالم من الآفات. الحمد لله
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.